هلو جايز. اضطراب التوحد هو حالة مرتبطة بنمو الدماغ وبتأثر على تفاعل المصاب وتواصله مع باقي العالم، الشيء اللي بيؤدي لمشاكل بالتفاعل الاجتماعي وبالتواصل. اضطراب التوحد ببلش من عمر الطفولة وعوارضه بتبلش تقريباً من عمر السنة. 1 على 160 طفل بالعالم بينصاب بالتوحد. الصبيان عندهم خطر إصابة بالتوحد 4 مرات أكثر من البنات. شو هن أسباب الإصابة بالتوحد؟ عنا العامل الوراثي والعامل البيئي. عند الأطفال ممكن يرتبط الإصابة بالتوحد ببعض الأمراض الوراثية مثل الرات سيندروم والفراجايل أكس سيندروم. بحالات تانية ممكن يصير في تغيرات جينية أو ميوتيشنز وبسببها يعلى ريسك الإصابة بالتوحد. بالنسبة للعامل البيئي، العلماء عم يدرسوا حالياً إمكانية بعض العوامل مثل الالتهابات الفيروسية، المضاعفات الحمل، الأدوية والتلوث إنه يلعبوا دور بالإصابة بالتوحد. من عوارض المصاب عدم الاستجابة لاسمه وبيبين أوقات إنه ما عم يسمعكن. بفضل إنه يلعب لوحده، بينسحب من المجموعات وبيدخل بعالمه الخاص. بيفتقد لتعابير الوجه وعنده ضعف بالاي كونتاكت. بيتعود على روتين معين ووقتا يصير أي تغيير صغير بهالروتين بينزعج كتير وعنده تأخر بالحكي. شو ممكن يزيد خطر الإصابة بالتوحد؟ أولاً عنا تاريخ العائلة. العيال يلي عندها ولد مصاب بالتوحد عندها خطر أكبر إنه يصير عندها ولد تاني كمان مصاب بالتوحد. الولاد يلي بيخلقوا قبل 26 أسبوع من الحمل عندهم ريسك أكبر إنه يصابوا بالتوحد. المضاعفات يلي ممكن يعاني منها المصاب بالتوحد: اضطرابات بالنوم، قلق، صرع، اكتئاب، تعرض للتنمر. ما في علاج لمرض التوحد وما في طريقة علاج وحدة بتناسب كل المصابين. طرق العلاج ممكن تشمل العلاجات السلوكية والتواصل، العلاجات التعلمية، العلاجات الأسرية، وبعض الأدوية مثل أدوية مكافحة فرط النشاط ببعض الحالات ومضادات الاكتئاب والقلق. الأطفال المصابين بالتوحد بحاجة لمستوى معين من الدعم. كيف تقدروا تساعدوا أولادكم؟ ساعدوهم يخططوا لفرصهم المستقبلية مثل الجامعة، الوظيفة، الاستقلالية، كرمال يقدروا يتخلصوا من عوارض التوحد ويلاقوا إنكن عطول حدهم وما يحسوا حالهم منبوذين. المصابين بالتوحد بيقدروا يتفوقوا بكل مجالاتهم. افتحوا لهم فرص إنه يبرزوا مهاراتهم، يعبروا عن أفكارهم. شجعون، خليكن حدهم، اسمعون وشوفوا كيف لحالهم رح يتخطوا إصابتهم ويتأقلموا مع العوارض ويعيشوا حياة طبيعية. بدكن إكزامبل عن هالشي؟ احضروا The Good Doctor. إن شاء الله تكونوا حبيتوا الفيديو. ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب وشير كرمال يوصل الفيديو لأكبر عدد ممكن من العالم، واتركوا لنا بالكومنتس عن شو بتحبوا نحكي بالفيديوز اللي جايين.